من اليوم impossible تزيدو تراطيو المخبز تاعكم، parce que دوك نعطيكم une recette inratable بكاع les secrets تاع المخبز، كيفاش يخرج لكم طري ويذوب في الفم et surtout معسل. Donc نبداو ب la première étape، نجيبو كاوكاو تاعنا نحمصوه حتى le point اللي يولي ذهبي et non pas محمر، faites très attention. نجيبو 3 كيلات تاع كاوكاو مطحون، نخلطوها مع كيله ناقص 4 تاع سكر، نخلطو كلشي ونعاودو نطحنو كلشي مع بعض باش هذاك السكر يذوب لنا. Après نزيدو مغرف صغيرة ذوق اللوز الحلو، ونفوتو لاكبر secret في هذه الوصفة واللي هما السوائل. جينا في الكيلو الواحد تاع الكاوكاو مغرف كبيرة عسل، مغرف كبيرة مزهر، ومغرف كبيرة عصير الليمون. زيدو معاهم مغرف كبيرة vanille وربع مغارف كبار مبشور ليمون. نخلطو، نبديو نزيدو في البيض. Donc نخلطو دائما حبه بيض مع حبه صفار ونطمو بهم بلا ما نعجنو، وإلا كنا في كمية كبيرة نخلطو بزوج بيض ووحده صفار. غادي تجيكم شوية bizarre تقولوا علاش ما كانش مقادير مضبوطة في البيض، mais تدوروا كامل les réseaux ما تصيبوش واحد يقول لكم ها شحال تجيكم بيض. Le repère تاعنا هو تماسك العجينة، غير تبدي تتماسك نبديو نزيدو بالصفار فقط حتى يمشيو لنا كامل التشققات اللي راكم تشوفوهم في la vidéo. هيا انا par exemple هاد المرة جاتني زوج بيضات وربعه صفار، mais capable غدوه من داك نعاود نسيي la même recette تجيني اكثر ولا تجيني قل من البيض. نتوما تاني ديروا على حسب العجينة تاعكم. نسمو بمعلقه زبدة اللي هي تاني تزيد لنا طراوه في العجينة، نغطيو العجينة تاعنا ونخليوها تريح toute une nuit. غدوه من داك انا نبغي نوزنهم الحبات باش يجيوني كاع على حبه، ونخدم بهاد الطريقة تجيني سهلة على ترولو، mais نتوما vous êtes libres. Après نديرو المخبز تاعنا يطيب على 180 درجه et pas plus de 10 minutes. شوفوا هذا غير بيض غادي ينشف، كي تخرجوه غادي يشمتكم تحسبوا بلي مازال ما طاب، alors que non. كان même تجيو تسيو ترفدوا الحبة تبان لكم بلي مازال ما طابتش، mais ça y est، pas plus que 10 minutes. La recette تاع الطليه اللي نعتمدها في كاع les gâteaux تاعي تجي ثقيلة، brillante et surtout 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 تحافظنا على الغاتو طري لاطول مده. Donc pour les ingrédients عندنا 45 مليلتر حليب، 45 مليلتر زيت، 45 مليلتر مزهر و 20 مليلتر عصير الليمون. واللي ما عندهم كيش يعبروا بالمليلتر ما نسيتكمش ديروا 4 كاسات تاع jus citron، 3 ارباع مزهر، 3 ارباع زيت و 3 ارباع حليب. Après نجيبو صفايه نديرو فيها معلقه كبيرة vanille ونزيدو الملون. انا كان خصني couleur vert d'eau، donc درت نص مغرف ملون ابيض مع ربع مغرف ملون ازرق وغير راس مغرف تاع ملون اصفر. دوك كلشي نحطه لكم ب les détails في صندوق الوصف. ميكسيت كلشي بال bras mixeur باش كلشي يتجانس. وهيا دي انا كيفاش خرجت لي la couleur. موراها نجيبو récipient نغربلو فيه 700 غرام de sucre glace، وغير ما كانش تعجنوا ما تغربلوش parce que ما تجيكمش طرية. نبداو نزيدو السوائل بشوية حتى نوصلوا لقوام عجينه نقدو نعجنوها. نتوما الا عندكم pétrin bien sûr ديروا به، انا j'en ai pas. Après كي نكملوا ما نعجنوها نبداو نزيدو السوائل بشوية، mais vraiment بشوية parce que هنا غادي تشمتكم وخفات جرالكم، il faut نزيدو غير بشوية، عقلوا ليها هادي. وهنا جبتكم de l'autre côté باش تعرفوا وين تنحبسوا ما نزيدو السوائل. لازم كي نرفدوها ما تقطعش كما اللي راكم تشوفوا في la vidéo، mais ما نكتفيوش بهذاك ال repère. Le repère الزاوج اللي نعاهدكم بلي impossible ديروه وتغلطوا في الطليه، ترفدوا شوية بصبعكم وتضربوه هكا على le récipient. لازم الطليه تكوفري لكم صبعكم، الا كوفراتها ça veut dire qu'elle est réussie، الا ما كوفراتهاش تزيدوا السكر glace حتى اللي تولي تكوفري. والسوائل ماشي لازم تكملوهم كاع، شوفوا انا شحال بقات لي. L'essentiel نعاودو نخبيو هذيك الطليه تاعنا في باطه اللي تتبلع، نديروها en contact avec un papier sulfurisé ولا بشكاره ونغطيوها très très bien، خليوها تريح minimum ساعة، maximum 2 heures. لازم كي نحلوها تكون في هذا القوام، الا ما كانش نزيدوا لها شوية من هذوك السوائل. الا كان عندكم quantité صغيرة ديروا بهذه الطريقة، والا كان عندكم بزاف je vous conseille بهذه الطريقة. L'autre fois j'ai remarqué في les commentaires بزاف قلتوا لي بلي جاتك سائله، انا ما تجينيش liquide بزاف، لازم تجي ثقيلة. خليت لكم la vidéo telle quelle باش تعرفوا كيفاش داير القوام تاعها. المهم نخبطوا الحبات تاعنا ونحيو لهم les bulles d'air à l'aide d'un cure-dent، وما تغلطوش الغلطة تاعي كنت نخدم بعدد كبير تاع الحبات. Le point اللي كنت كي نوصل نخبط هذوك الحبات التواله الولا يبقى يهبط لي منهم بزاف الطليه ويجيو transparentes. Donc نتوما ديروا غير بشوية كما كنتو شايفين في la vidéo تاع الكعكات، غير 8 10 حبات c'est suffisant.